دامنا ما لا، اذا دافع انت ما في، اذا ما دفعت اي singles و doubles دفعه واحدة يعني. Okay، على ان شاء الله. Okay، يروحون سماشفيل اول game. عادة مدر يفضل يروح final بالبداية. بوش ال combo تون لينك. تلعب؟ Okay، ما في setup فاضي؟ لا شرطي، ال setup اللي عندك كاجوال ولا دوري؟ Okay، قوم ابي حق دوري. خلاص خلاص. Okay، انا هذا ال match up صراحة ما اعرف له. باختصار باختصار حلو، راح تكون السالفة انه يبي شيك حركات المعتادة، تبي الدمجه الدمجه، بس اذا حصلته off stage تبي تعطي edge guard. On stage صعب حيل عليها انك تحصلها confirm تذبحها بسبه ال projectiles هذول كلهم اللي قاعد يحوسون، عرفت؟ وبالماضي لما لعبوا كان وايد مرات يا مدار يعني، عرفت، يكون struggle يا بالغصب يفوز، عرفت؟ كذي يعني اعتقد حتى في اسبوع منهم كنا يمكن غلبات كنا يعني، فهمت علي؟ فاقول لك يعني ايه راح يضطر يسوي شيء كذي يولا ولا ما راح يقدر يذبح. ها فاز فاز. Nice F smash. شيله. Okay، نشوف شلون مدارة ممكن يحصل الذبحة هني. Okay، edge guard صحيح، edge guard صحيح. كم فاز فواز؟ يوسف، كم فاز فواز؟ حلو، nair ما طلع منها شيء. TNT قاعد يستعيل، قاعد يقط فريمات بدون تفكير، وعشان شي ما درى الحين قاعد يصير. ما درى الحين ممكن setup واحد ويقدر ياخذها مع ال bouncing fish. صاد ال air dodge، حلو. Read كان غلط، read كان حيل غلط، بس كان يبي الذبحة. هذا غلط. اوه nice، اظن كان صايد لا لا، ما صاد الذبحة. حلوة حلوة، كان حلوة ولا بس GG والله يابا تون لينك 1 1 2 3%. كان الحين قاعد اسجل اسماء وراح ابلش على طول. هلا بالحبيب عز الله مقامك، شخبارك؟ عساك مرتاح؟ طيب ان شاء الله الشباب كلهم موجودين، ها عشان Game 1، game 1 حق TNT. ها الحين كان بس خليني اتاكد. Game 1 حق TNT. ما درى الحين، ما ادري شنو ممكن ينقي بصراحة، ممكن يروح Battlefield يسهل الموضوع عليه، بس اذا ماني غلطان ال up tilt وال up smash مالت تون لينك يقدرون يسوون sharking حق البلاتفورمات اللي هناك. نفس الشيء، نفس الدفعة يعني، دائما حق اليوم كله. Okay، ردوا سماشفيل، ريح الموضوع. حلو، ويلي سلاسل. صح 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 صح، مدار ولك ولك TNT ايش قاعد يسوي؟ Okay، كان roll read بس ما درى، ما قدر يعطي punish عليها. Nice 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 TNT، nice TNT. قريبه كانت، لو القنبلة منفجره على شيك كان ركبت على ال F smash مالت تون لينك، بس شال stock ولا سيطرة تامة. سيطرة تامة. ماكو مشكله، يعني عادي ادخل بالبراكت. حلو حلو. طبعا القنبلة ما خلته يتصرف بعد ال left throw، بس الحين كان ماخذ راحته بس ما قدر. انت ايش قاعد يسوي؟ يعني قول كذي ربع ساعه، ربع ساعه بلش. nice nice، قاعد يلعب بال range الصح. كفو كفو. طاحت. bair ما راح تذبح. bouncing fish، مادارا يبي يشيل stock، قاعد يطق كل شيء. اوه nice. game up throw ومو كفايه عشان تذبح. مادارا كلش مو عارف يعطي punish ات، كلش مو عارف يعطي punish ات هذه. اوه desperate F smash. اوه nice. Good game. ال down air انهت المباراة. 2-2، 2-0 حق TNT. يعني تبي تاخذ الشاشه كلها؟ انتبه كهربتي انا، بس اهم شيء لا تحوشها. خلاص. ما درى، قاعد يطالع يمينه وراه فوقه تحته، قاعد يكلم الماستر اريكادو. box. تعال score ما ابدلته كم؟ قاعد احرك المايك، ما ال mic ال mouse. إيه، 2-0 TNT. wow. ايه انت طافك ال game توه، طافك. قلت لك انا كان outplay خيالي، ما درى قاعد ينطق من كل شيء. لا لا. قنبله، بومرانج، سهم، كلهم دش فيه. nice، حلوه البدايه. وحش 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 تنت. حلو حلو up، حلو حلو. ايوه الحين يردها عليه. اوه ما يزيد. nice. شباب اللي مسجلين nice space TNT خيالي بهال set. limit shark، ماخذين الطراح، side نينتندو، كونفكت، تشيك ميت، جراندايزر، تايرنت، mind games. اندس، ال mind games ما درى، ما يدري ايش يسوي. بنانا ودارك في فريق. ما درى، مو عارف شو يسوي. nice. القنبله امسكها ردها تحت. الله عليك الله عليك، شنو هال movement؟ اي هذا هذا بنسجل احنا. لا okay، خذ ال stock. Up tilt up tilt up tilt up tilt up tilt up tilt up tilt، واخر عنها. شكلها بتصير 3، شكلها بتصير 3. ما كانت، ما درى، ما عارف شلون يتصرف. محمد. حلو حلو حلو، بس game. اوه DI DI. زين. صح. تعال انت بروحك تبي احد؟ لان صاحب جراندايزر يبي واحد يشويها. حلو. زين شوفوا مكلمهم. Up smash، هذا ال stock اخيرا. الحين مع ال rage فوكس ممكن يذبح مبكر. استعمل reflector بشكل حلو. اوه. اوه، jab طلع من مكان غلط. اوه، شنو هذا؟ حلو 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 حلو، والله رده، والله رده. ما درى يبي ال game، ما درى يبي ال game، ما درى، ما يبي يكسر كذي. اوه، TNT خايف من ال up smash. ايش راح يصير؟ ايش راح يصير؟ yes، nice. صاده، صاد ال jump، صاد ال jump، ما درى. هذا صفر، هذا winners. okay، هذا winners، ما درى، الحين طاح losers 3-0. ولا طرح. نعم، يلا انت الحين ضد فيصل، ها؟ اي round؟ طب الحين وصلت loser side. nice. المباراة هذه TNT مس سوى ال spacing ماله، لعب اللي بغى يلعبه وما درى، ما عرف يتصرف معه.